نام الخلي وما أحس رقادي، والهم محتضر لدي وسادي، من غير ما سقم ولكن شفني هم أراه قد أصاب فؤادي. ومن الحوادث لا أبالك أنني ضربت علي الأرض بالأسداد، لا أهتدي فيها لموضع تلعة بين العراق وبين أرض مرادي. ولقد علمت سوى الذي نبأتني أن السبيل سبيل ذي الأعواد، إن المنية والحتوف كلاهما يوفي المخارم يرقبان سوادي. لن يرضيا مني وفاء رهينة من دون نفسي طارفي وتلادي، ماذا أؤمل بعد آل محرق تركوا منازلهم وبعد إيادي، أهل الخورنق والسدير وبارق والقصر ذي الشرفات من سنداد. أرضا تخيرها لدار أبيهم كعب بن مامة وابن أم دؤاد، جرت الرياح على مكان ديارهم فكأنما كانوا على ميعاد. ولقد غنوا فيها بأنعم عيشة في ظل ملك ثابت الأوتاد، نزلوا بأنقرة يسيل عليهم ماء الفرات يجيء من أطواد. أين الذين بنوا فطال بناؤهم وتمتعوا بالأهل والأولاد، فإذا النعيم وكل ما يلهى به يوما يصير إلى بلا ونفاد. في آل غرف لو بغيت لي الأسى لوجدت فيهم إسوة العداد، ما بعد زيد في فتاة فرقوا قتلا ونفيا بعد حسن تآدي، فتخيروا الأرض الفضاء لعزهم ويزيد رافدهم على الرفاد. إما تريني قد بليت وغاضني ما نيل من بصري ومن أجلادي، وعصيت أصحاب الصبابة والصبا وأطعت عاذلتي ولا نقيادي، فلقد أروح على التجار مرجلا مذلا بمالي لينا أجيادي. ولقد لهوت وللشباب لذاذة بسلافة مزجت بماء غوادي، من خمر ذي نطف أغن منطق وافى بها لدراهم الأسجاد، يسعى بها ذو تومتين مشمر قنأت أنامله من الفرصاد. والبيض تمشي كالبدور وكالدمى ونواعم يمشين بالأرفاد، والبيض يرمين القلوب كأنها أدحي بين صريمة وجماد، ينطقن معروفا وهن نواعم بيض الوجوه رقيقة الأكباد، ينطقن مخفوض الحديث تهامسا فبلغن ما حاولن غير تنادي. ولقد غدوت لعازب متناذر أحوى المذانب مونق الرواد، جادت سواريه وآزر نبته نفاء من الصفراء والزباد، بالجو فالأمرات حول مغامر فبضارج فقصيمة الطراد، بمشمر عتد جهيز شده قيد الأوابد والرهان جواد، يشوي لنا الوحد المدل بحضره بشريج بين الشد والإيراد. ولقد تلوت الضاعنين بجسرة أجد مهاجرة السقاب جمادي، عيرانة سد الربيع خصاصها ما يستبين بها مقيل قرادي، فإذا وذلك لا مهاه لذكره والدهر يعقب صالحا بفساد.